نمضي ونتواصل معكم أصدقائي المشاهدين في كل مكان عبر صباح الشرق ونتمنى أن نشاهد في المستقبل القريب صناعة وطنية بجمال في أكثر من ضرب أو جانب نذهب إلى مدينة الجمال أرجو ونعود نتواصل مدينة يسكنها الملوك على صفحة النيل تتراءى صور لها يعرف عنها أنها مدينة تمزج ما بين القرية والمدينة مدينة أرجو أو أرجو المدينة تقع شمالا على بعد 45 كم عن ضنجلة حاضرة الولاية الشمالية من أعرق المدن بها وأقدمها ذات حضارة ضاربة في القدم معروف عنها احتضانها لمملكة أرجو يقول أهلها إن المدينة عرفت التعليم في بواكر عمرها أهم ما يميز هذا الجزء من الولاية أن معظم الإنشاءات بها والصروح والأبنية قامت على جهود ذاتية وشعبية واستمرت هكذا في النمو والتطور والعمران عرف سكان مدينة أرجو التجارة كحرفة أساسية ومتوارثة إلى جانب الزراعة يرجع تعلقهم بالتجارة إلى ما قبل العام 1800 للميلاد وهم لهم الفضل في نقل أصول التجارة وفنونها إلى الأسواق السودانية قصر الملك طنبل عنوان آخر لحضارة المدينة وهو على رواية أهل الشأن بتاريخ مملكة أرجو قصر يدبع لمن كانوا يحكمون المنطقة من آل الملك طنبل ويحكى أن آخر من سكن هذا القصر هو الشاعر السوداني حمز الملك طنبل كآخر ملوك المنطقة قبل خمسمائة عام من الزمان ولهذا الشاعر قصة حب وانتماء مع القصر بتعاقب الملوك عليه ومرتاديه من الأسقاع البعيدة والمناطق القريبة يتوزع تاريخ المدينة على شواهد تحكي روعة التفاصيل هنا حيث الجمال والهدوء والأناقة الطبيعة تسكن أرجاءها بوضعية تجعل من المدينة تحفة من الإبداع وقمة من الروعة والإمتاع والدهشة وما إن تجولت العيون بالمكان وطاف بأرجائها خيال الشعراء وألحان المغنين والحالمين بعودة لها تصدق كلمات من تغنى لهذه المدينة قابلت الحنين الحنين في أرض اتنين أصل ما بتفرق الصبى والجمال في أرق أرق بلدنا وكل من سكن بها أو جاءها عابرا لا بد أن يحن إليها ويتخير العودة سبيلا متى ما سنحت الفرصة وتهيأت الصدف والظروف والظروف ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر